خوتي خواتاتي، معاكم عدوية تيفي، اخ الفنان عادل الميلودي، وبا حجوب بلا كذوب. هاد الاذاعة تشوفوها كيفاش دايرة، ها انتوما، وعندها باب حمر، رايه مغربية. اليوم موضوعنا على الصحراء المغربية، اليوم موضوعنا على الصحراء المغربية وعلى الراية المغربية. نموتوا على الراية المغربية ونموتوا على الارض الصحراء المغربية، ناكلوا معاهم التراب على الصحراء المغربية وتبقى ديما مغربية. راه ما نتسناوش شي مسؤول يجي من برا ويقول لينا بان الصحراء راه مغربية وسني ليكم، وترى مغربية وبيهم ولا بلا بيهم. واللي بغانا حنا راه رجال، حنا كمغاربه كنطلعوا من التراب وكنتزادوا في التراب وكناكلوا مع بنادم التراب على بلادنا وعلى ولادنا. قال لك المغربي كيموت على ولادو وعلى بلادو. الصحراء كتبقى بلادي وديما نموت عليها، ماشي بفمي وبدراعي، بالضمير ديالي، باي حاجة. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. والله يشافيه، الله يشافي هذاك الراجل، الله يشافيه. هو السند ديالنا الوحيد، هو السند ديالنا وغيبقى ديما السند ديالنا، والله يخليه لينا والله يطول لينا عمره، الله يطول لينا العمر ديالو. عاش الملك. تبقى ديما صحراء مغربية، هاد الصحراء هادي كتبقى مغربية، ديما مغربية. خوتي خواتاتي، اللي بغيت نوصل لكم بان الصحراء ما عمر شي واحد غيحيدها لينا، غتبقى ديالنا وغادي نديروا فيها مشاريع، وراه بادين فيها المشاريع، وراه درنا فيها مشاريع، وراه درنا. راه الصحراء فين، شوف فين هي العيون، سير شوفوا العيون كي دايرة، شوفوا الداخلة، شوفوا شوفوا شوفوا، سيروا للصحراء وشوفوها كيفاش دايرة. الصحراء راها مغربية، بالمسؤولين ولا بلا مسؤولين، مغربية وغتبقى ديما مغربية. الله يرحم لكم الوالدين. الصحراء ديما ديالنا، الصحراء ديالنا وغتبقى ديما الصحراء ديالنا. مرحبا، ديما الصحراء ديالنا. عاش الملك ولا عاش من خانه، عاش الملك ولا عاش من خانه. خوتي خواتاتي، هذا موضوعنا اليوم اللي كان على الصحراء المغربية. خوتي ديروا partagez وديروا j'aime على الصحراء المغربية، واللي بغى يدوي يدوي على الصحراء المغربية. غاربه من طنجه حتى القويره، داخل الوطن وخارج الوطن. وقبل ما نهضر غادي نعطي التصريح ونعطي اول حاجة، الله الوطن الملك والصحراء المغربية. انا زايد في 1975 في زيادة المسيرة. انا ديك الساعة باقي صغير، كنت كنعقل على راسي. كان الشعب ديالنا حنايا كيجيو الكاميوات كيهزوهم تيديهم للصحراء العيون الداخلة، حيت هذيك الصحراء مغربية، ارض ديالنا. الملك الله يرحمه حسن الثاني كان ديك الساعة تيقول في الخطاب سيروا عمروا الصحراء، حيت الصحراء مغربية ديالنا واعلان ديالنا. باقي نعقل على ديك الساعة، كنت باقي صغير. والصحراء غتبقى ديما ديالنا وغتبقى ديما ديالنا. دابا الشعب المغربي عندك من طنجه حتى القويره، جبدي الصحراء غيقول لك الصحراء هي النور ديال عيني باش كنشوف في القلب ديالنا، كتجي في الدم ديالنا. والصحراء اي واحد كما بغى يكون النوع ديالو في هذه الارض السعيدة تيبغي الصحراء. وهذا الملك ديالنا حتى هو الله يطول عمره والله يشافيه، حتى هو باش كيعجبني كيهضر على الصحراء. والصحراء عارف جدود جدودنا هي اصلا هي صحراء مغربية. ومن هذا المنبر تنقول انا مواطن مغربي من هذوك الناس ديال هكا، دوك الحساده. انا مواطن، ماشي نقول لك جوندي ولا شي حاجة، مواطن مغربي حر. الصحراء مغربية، لن نتنازل عنها ولو شبر واحد، لن نتنازل عليها. والصحراء ديالنا وفي القلب ديالنا وما نفوتوهاش من طنجه حتى القويره. يا مولاي جلاله الملك محمد السادس نصره الله، الله يطول عمرك والله يعطيك الصحة يا ربي، يعطيك الصحة. انا كون كانت الصحة ديالي انا اقسم بالله العظيم تنعطيها ليه. علاش؟ حيت الملك ديالنا اعز ملك عندنا في العالم. ميريكان كتفتخر بالملك ديالنا، قالت لنا احسن ملك عندكم في العالم. وعارفين الناس المسؤولين اللي كاينين في الدول الاخرين عارفين الملك ديالنا احسن ملك في العالم. وهذوك الحساد اللي من هكا راه كلشي عارف الشعب ديالنا حاسديننا، راه ما عندكم ما تصوروا منا، ما عندكم ما تصوروا منا. وغتبقى ديما الصحراء مغربية وكلشي تيموت على الصحراء. صحراء مغربية، وتنقول لكم شكرا، وتنطلبوا الشفاء العاجل لسيدنا الملك محمد السادس، الله ينصرو والله يشافيه لنا والله يخليه لنا والله يعطيه صحة جديدة، وديما راه معانا، تنحبوه من داخل القلب، الاعماق ديالنا تنحبوه. الصحراء مغربية وتبقى مغربية، وشعارنا الله الوطن الملك. وتنطلبوا من هنا تنقول لكم المسيرة الخضراء، تنشكروا الناس اللي ساهموا وعطاونا واحد الكثير بالنسبة للمسيره الخضراء. الناس هزوا الكتوبه ديال القران، حملوهم في الكتاف ديالهم ومشاو غاديين، وتعطونا في الادعية وتعطونا في القران، قراو سورة الفاتحه، سورة النصر، سورة النمل. الحمد لله، هذا الشيء تيشرف البلاد ديالنا. المسيرة الخضراء تتبقى في الذهن ديالنا وفي الذاكرة ديالنا، وتنشكروا هاد الناس اللي ساهموا معنا، مساكن خرجوا ومشاو 75 الحمد لله، وهزوا الكتوبه وهزوا المانط ديالهم، هزوا بعض الملابس ديالهم ومشاو وسط الرمال وهزوا الشعار ديالنا، الراية المغربية هزينا وغادي الحمد لله، وغادي تيذكروا الله. الحمد لله، هادشي شرف لينا، تنشكروا هاد الناس هما اللي ساهموا. الحمد لله، هادشي شرف. الصحراء مغربية وغتبقى مغربية طول الحياه، اللي كره اللي كره واللي يموت اللي يموت، حنا ما عندناش مشكل، حنا تنعرفوا الصحراء مغربية وغتبقى مغربيه. تنشكروا السلطات المغربية وتنشكروا الناس اللي ساهموا في المسيرة الخضراء، تنشكروهم جميعا. كانوا الناس اللي ماتوا الله يرحمهم، الله يجدد عليهم الرحمات، والناس اللي باقين الله يطول لهم العمر ديالهم. تنقول لكم تحياتي واحتراماتي. صحراء مغربية وتبقى مغربيه، وشعارنا الله الوطن الملك. وتنشكروا هاد الناس اللي تيساهموا على الصحراء مغربيه، والصحراء مغربية راه شرف ديالنا حنا. الناس دابا الشعوب الاوروبية تيجيو عندنا البلدان ديالنا، الحمد لله، المغرب، تيشوفوا شي حاجة اللي ما عمرهم شافوها. الحمد لله، هادشي راه شرف، هادشي تيشرف، هذا راه خير هذا، الحمد لله.